صباح الخير عليكم، كي صبحتوا مزيانين؟ كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ نتمنى انكم تكونوا ان شاء الله كلشي بخير وعلى خير يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو كاملين بأتم الصحة يا ربي. هذا النهار صبح الجو مغيم كما كتشوفوا معايا. شوفوا الجو كيفاش صباح هذا النهار، تبارك الله ما شاء الله. يا ربي طيح شي شتيوه، يا ربي ترحمنا بشي شتيوه ان شاء الله يا ربي. الجو هانتوما غير ديال الشتا، صباح مع الصباح مغيم. الفيديو ديال نهار اليوم بغيت نهضر لكم على واحد البنيته اللي سميتها فرح، اللي كنتمنى انكم تدعيو معاها كاملين بالشفاء العاجل. فرح اللي تلاقيت بماماها هاد الايام وقالت لي مسكينه راها لقات طلع لها السكر، بنيته صغيرة. صراحة بقات فيا بزاف صراحه. صعيب باش دير ريجيم، صعيب باش تقابل همها. الله يعاونها عليها حتى هي ويعاونها يا ربي باش غادي تقابلها ودير لها ريجيم. بنيته صغيرة راه ماشي ساهل. الناس الكبار وكيجيهم صعيب باش كانوا موالفين واحد ال système كياكلوه، وفي التالي غادي يولي واحد système اخر ديال الريجيم، راه صعيب بزاف ماشي ساهل. الله يكون في عون البنت وامها بزوج في مره. انا دابا غادي نديكم لل supermarché، غادي تشوف، غادي نحاول نشوف شي حويجات ما ديال الناس اللي ما كياكلوش السكر باش تستافد منهم هاد البنيته هادي فرح، ولا اي واحد يعني اللي عنده وليدات هكا مرض بالسكر يحاول ياخذ لهم شي حويجات بحال هكا ديال الناس اللي كيديروا الريجيم. وبالنسبة للصراحه راه ماشي ساهل، وانما باش يقطع الانسان السكر مرة، خصوصا انها طفله صغيره، باش غادي تقطع السكر في دقه واحدة وما غاديش يعني تبقى تاكلو بمره. وكتقراو الوليدات، يعني تشوف الوليدات اللي كيقراو هادو كلشي كياكلو، هي لا، راه ماشي ساهل صراحه. بقاو معايا. ها هما كاين هنايا هادو، كاين هذا zéro سكر، حتى هذا الثمن ديالو 20 درهم، وهذا لا، كاين هذا لتحت، هو هذا تا هو مزيان، هو 16 درهم ونص، وهذا داير 15 درهم. هادو كاع zéro، ها هما zéro سكر كلهم، هادو zéro سكر. يعني بالنسبة للبنيتات، اي واحد يعني اللي عنده وليدات بحال هكا فيهم السكر. كاين هذا، كاين هذا حتى هو 16 درهم والثمن ديالو، هذا 15 درهم. اللي كتشوفوا معايا كاين هذا هو 18 درهم حتى هو. الصراحة اثمنه مناسبة زوينين وفيهم شكيلات مختلفين بالنسبة للوليدات الصغار، يعني راهم غادي يكونوا مناسبين بالنسبة للوليدات. فيهم شكيلات زوينين وفيهم ديك الحلاوة كتكون طبيعية ديال الناس ديال السكر. هانتوما هذا حتى هو 18 درهم، 95، 19 درهم. يعني راه بالنسبة للوليدات راهم زوينين وفيهم يعني فيهم كمية كبيرة. كاين هذا حتى هو، هانتوما كتشوفوا الحمد لله، يعني راه كاين ما يتكل. غير نوري بالنسبة للسيدة تكون ما عارفاش يعني فين كيتباع هادشي، راه كيتباع في هاد ال supermarché اللي حدا الشبيبة، يعني راه كاين هادشي كله تقدر تاخذو. كاين هذا 35 درهم حتى هو راه زوين حتى هذا. هانتوما كاين هذا ها هو 15 درهم. كاع هادو كلهم راهم يعني ما فيهمش السكر، كلهم zéro سكر. نتوما باش تفهمي كلهم هادو اثمنه ديالهم 15 درهم. المهم هادو راه كاملين كلهم راه ما فيهمش السكر، ها نتوما راه كاتبينها فيهم ها zéro سكر، كلهم zéro سكر. الصراحة راهم زوينين. ها نتوما بالنسبة للناس اللي عندهم وليداتهم مرض بالسكر، هنايا رحنا في مدينة بوعرفه، بزاف ديال الناس كيبغيو يتقداو شي حويجات وما كيعرفوش فين. المهم هنايا في هذا ال supermarché اللي عاد داروه جديد حدا الشبيبه. هنايا كاين ال confiture بالنسبة للناس ديال هذا راه light، confiture light هو هذا. كاين هذا د ال fraise، كاين ديال الليمون، فنين هذا الصراحه. اثمنه داير 25 درهم هو هذا. وكاين هذا ديال حب الملوك حتى هو. هادو كلهم راهم light. نشوف هذا واش حتى هو ولا لا، ديال حب الملوك والله ما عرفت فين، غادي نشوف. هذا والله ما متاكدة هذا ديال حب الملوك، كاتبين هنايا بشي لغة ما عرفتش شنو هي، والله ما فهمتش واش. المهم حتى نسول هذا نتاكد ونرد عليكم. المهم هادو راه light، ها هما ديال confiture ديال الليمون، وهذا ديال ال fraise، وراه زوينين حتى في المذاق ديالهم فنين. انا راني كنشريهم راه فنين هادو، يعني في المذاق خصوصا هذا ديال الليمون واعر صراحة. ال confiture دايرين 25 درهم، نتوما 25 درهم زوينين صراحة. بالنسبة لواحد اللي كياكل غير بوحدو راه قرعه ديالو مده يعني طويلة وزوين صراحة. انا ندور معكم شوية هنا في supermarché تشوفوا حويجات اخرى. يعني كيبغيو مساكين يدوزو داكشي ديال الخبز حيت ما كياكلوش الخبز بزاف، يعني ضروري خاصهم يدوزو شوية الخبز. كاين هنا دوك الاجبان، وهذا راه ما بقاش هنايا لكم واحد يعني هذوك الجبن اللي ممكن. وكاين هنايا بالنسبة لهذا راه ما بقاش عندهم هنايا، كيكون بيغلي بحال هذا هو خضر، هنا راه ما بقاش عندهم في supermarché، ولكن راه كيكون موجود بيغلي خضر بحال هذا، هو كيكون بالخضر يعني بيغلي بحال هذا، غير هو كيكون اللون ديالو خضر. هذا راه بالسكر راه كتبينها نتوما تشوفوا معايا، ولكن الخضر كيكون يعني بدون سكر. وبالنسبة لدوك الاجبان اللي كيكونوا صراحة هنا راه ما بقاوش. من بعد غادي نعاود نصور لكم شي حاجة، يعني اللي انا فين ما لقيت المهم شي حاجة اللي هكا ديال الناس السكر غادي نحاول انني نصورها معكم. هنايا كاين هاد واحد الشوكولاط، ها هو واحد الشوكولاط هنايا هو هذا. كاين هذا واحد zéro سكر حتى هو انا ديدوس، هذا حتى هو راه زوين، هذا راه هو حتى هو zéro سكر، هانتوما 0% ديال السكر، وحتى في المذاق ديالو راه ما بيش، هو الحلاوة ناقص حلو شي شوية، فيه كمية كبيرة ديال الكاكاو، ولكن راه زوين. الثمن ديالو راه داير 22 درهم، ها هو الثمن 22 درهم، ولكن راه زوين صراحة. كاين هذا، لا هذا فيه نسبه ديال الكاكاو كبيرة، 85% ديال الكاكاو، حتى هو هذا راه زوين. المهم الثمن اثمنه راهم مناسبة الصراحة، واخا راه بالنسبة لواحد اللي عنده انسان مريض راه الصراحة غادي يجي شوية هادشي غالي، لابد غادي يشري لوليداتو ما ياكلوا ضروري، كنش غادي نخليوهم مساكين، خصوصا الدراري الصغار. مازال الناس الكبار كيحاولوا يديروا الريجيم ديالهم يعني طبيعي، ولكن الانسان اللي كيكون صغير صعيب باش غادي يتخلى عن الحلاوة في دقه واحدة. والحمد لله على كل حال. غير الانسان خصنا نحاولوا نوعيوهم، خصوصا الوليدات الصغار، تكون شوية ديال التوعية باش يعني يعرفوا بانهم مرض ماشي بحال الناس الاخرين الطبيعيين. نتوما 70% ديال الكاكاو، يعني كتكون نسبه الكاكاو هي اللي كبيرة، وراه كيكون زوين الصراحة. راه حتى بالنسبة للناس العاديين يقدروا يشريو هذا الشوكولاط، هذا راه فن. هذا بالنسبة للناس اللي كدير ريجيم ما كيبغيوش يعني ياكلوا بزاف ديال الحلاوة، كاع الناس اللي كيديروا ريجيم واخا صحاح يقدروا يديروه. كنتمناو الشفاء العاجل لفرح يا ربي، دعيو لي معاها كاملين، نتمنى انكم كاملين تدعيو لي مع فرح من هذا المنبر هذا. وكنتمنى الشفاء العاجل كاع لاي واحد كان مريض، وخصوصا الوليدات الصغار صراحة كيبقاو فينا بزاف، خصوصا ملي كيكونوا مراضو صعيب باش غادي يديروا الريجيم صراحة صعيب بزاف. اي والله يشافي كل واحد يا ربي. وكنتمنى ان هذا الفيديو ينال اعجابكم، ودعيوا لي مع فرح ومع كاع الناس اللي مرض بالسكر. الله يشافي كل واحد والله يشافي كل مريض، ماشي غير السكر، راه هاد الوقيته هادي كثروا الامراض بزاف. الله يشافي الجميع. ونتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم، وحاولوا حاولوا هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه ليا مع الاصدقاء ومع الاحباب باش الناس يعني تستافد منه، خصوصا الناس اللي في السكينة ديال بوعرفه اللي ما عارفينش، اللي عندهم وليدات صغار مرض بالسكر، ولا حتى الناس الكبار يعني اللي كيبغيو يشريو هاد les gâteaux هادو بحال هاد الحويجات، كيبغيو يدوزو داك الكاس ديال اتاي ولا يعني راه هاد supermarché. من بعد غادي نخرج ونصور لكم supermarché فاش جاي باش حتى الناس اللي ما كيعرفوش يعرفوا. واخا صراحة راه باين الناس ديال بوعرفه، راه المدينة صغيره، supermarché غالبا الناس كيعرفوا فين جا، غير هاد الحويجات ممكن ما عارفينش واش كاينين فيه. المهم انا حاولت ندير لكم هاد الفيديو باش غادي يعني الناس يعرفوا بان راه كلشي كاين، يعني حتى بوعرفه راه شي حويجات شحال هادي ما كناش كنلقاوهم، ولكن الحمد لله مدينة صغيرة ولكن راه كلشي تقريبا راه موجود حاليا. المهم ما تنساونيش ب les likes ديالكم و les commentaires زوينين وال j'aime، ما تنساوليش ال like، راكم كتنساو ال like بزاف البنات، كتفرجوا les vidéos ولكن les likes والو ما كاينين. وتهلاو ليا في راسكم، ميعادنا ان شاء الله فيديو اخر يا ربي.